السلام عليكم. اليوم وتلبية لنداء بعض التلاميذ ارتأيت أن ندير لكم واحد الرحلة بالدارجة المغربية دونك اللي فاهم يعني الانتقال مما يسمى من خييط صبغي إلى صبغين متكامل، من خييط صبغين إلى صبغي متكامل. دونك حنا كنعرفوا جميع لانه الخليه قبل ما كتنتقسم خاصها ضروري توجد الماتيريال جينيتيك ديالها، ضروري نضربوا في جوج باش ملي تجي تبغي تقسم كتقسم على بنياتها بجوجات، كل وحده تعطيها لا كونتيتي كيو. دونك الخليه الام عندها لا كونتيتي كيو. في لا فاز جي 1 كيكون عندها خييط ديال الصبغين. هاد الخييط الصبغين متكون من جوج سلسلات. السلسله الاولى سلسلات ديال الادين الحمض ديزوكسي ثنائي، دونك لاسيد ديزوكسي ريبونيكلييك اللي هو الادين. دونك عندها جوج سلسلات، الاولى اتجاه 5 درجه 3 درجه، والثانيه 3 درجه 5 درجه، مرتبطين بروابط هيدروجين ياك. وكل سلسله فيها واحد المجموعه من لي بازازوتي، من القواعد الازوتيه اللي هما كيف ما كنعرفوا لادينين تيمين سيتوزين ايغوانين، وكنعرفوا على ان لادينين دائما كترتبط بالتيمين والسيتوزين دائما كترتبط بالغوانين. دونك هذه في لا فاز اس عندها لا كونتيتي كيو، هذه الخليه الام. دابا الخليه خاصها توجد راسها للانقسام، باش توجدو خاصها تدوبل هذا الكيو دوز ل 2 كيو. دونك في لا فاز اس شنو كيطرا؟ كل خييط، كل مثلا هذا هو الخييط اللي عندنا، هو هذا اللي كتشوفوه هنا، هو هذا كله بالسونترومير ديالو اللي هو هذا. دونك كل سلسله مثلا اللي خدينا هذه 5 بريم 3 بريم، انا درتها هنايا بالكحل، غادي دير لا شين كومبليمونتير ديالها اللي هي غتكون بالاتجاه 3 درجه 5 درجه. وهذه الثانيه، هذه السلسله الثانيه اللي هي الاتجاه ديالها 3 درجه 5 درجه، هي هذه مرسومه هنا بالكحل، ضروري خاصها دير لا شين كومبليمونتير او السلسله اللي غادي تكملها باتجاه 5 درجه 3 درجه. نتمنى تكون دابا فهمتوا معايا. هنايا حنا دابا في لا فاز اس، دابا الخليه دازت من الكميه كيو الكميه دو كيو. والكروماتين اللي هي الصبغين كتكون على شكل خييط. كتجي المرحله اللي هي فاز جي 2، شنو كيدار؟ كيجي واحد البروتينات كنسميو ايستونات اللي هما هنايا درتهم انا بالاحمر، كيضافوا على الخييط، وكيتم داكشي كيبدا يرتبط على بعضياته ويتكرز، كيتلواو دوك الخييط، كيبدا يدور على دوك الايستونات وكيتكرز. سكيفي اشنو كيوقع من بعد؟ ان الطول ديال الخييط شحال ما بغى يكون مع المده، مع حد هذا الشيء غادي وكتيتكرز الخييط تيقصر وتيعرض. يعني الا خدينا مثلا هذا الخييط هذا اللي فيه 2 نانومتر، في التطور ديالو كيدوز عبر 11 30 300، ويجينا في الاخر كندوزو من جوج كنلقاو روسنا في خييط او لا كروماتيد كروماتيد فيها 700 ديال نانومتر. دونك في لافاز جي 2 باقي عندنا لا كونتيتي دو كيو، هادشي باقي ما تقسمش، باقي عندنا مدوبل، حنا باقي هادشي مدوبل. في لافاز ديال بروفاز، يعني المرحله الاولى من الانقسام، فاش غيبدا لنا الانقسام ديال الميتوز، اشنو غادي يوقع؟ كتبان لينا لا بروميير فوا باش كنهضروا على الكروموزوم تحت الميكروسكوب. كل كروموزوم فورمي بار 2 كروماتيد مجموعين بلو سونترومير. هاد الكروماتيد ما هي الا هاد البلاصه هذه اللي كتشوفوا معايا هنا، هذه مثلا من هنا حتى لهنا، هي هاد البلاصه هذه. ملي تزادوها البروتينات ايستونات تلوات وتجمعت، هي عطاتنا هاد الجهه هذه بطبيعه الحال هي هاد لابارتي هذه اللي كتشوفوا هنا. دونك اش كنلقاو فيها؟ كتلقى سلسله اللي هي 5 درجه 3 درجه. مثلا الا خدينا هاد الكروماتيد هذه، اش غيكون فيها؟ غتكون فيها السلسله الام 5 درجه 3 درجه، وغتكون فيها السلسله البنت 3 درجه 5 درجه، وغيكونوا فيها ما يسمى بالبروتينات ايستونات اللي هما درتهم لكم هنا بالاحمر. وغيبقى لو سونترومير هو لو سونترومير هذا غيكون عنده دور مهم. ملي غيجي داك الصبغي يتانستالا في لا بلاك ايكواتوريال، في ديك ملي غيبغي ينقسم غيتحط في لا بلاك بطريقه على ان كل كروماتيد وحده غتمشي للقطب الشمالي ديال الخليه، والاخرى غتمشي للقطب الجنوبي ديال الخليه، وغيتم انفصال ديال السونترومير.
يعني دابا حنا هنا في البروفاز هادشي اللي كاين. في الفان ديال البروفاز وفي الميتافاز كيكون صافي هادشي البريم والكريز وداكشي كلشي تسالى، يعني اريفا صافا كروماتين كندير لك سي كوندونسي على 100%. صافي هذا هو اخر حاجه، ما بقاش عنده فين يزيد يتكرس. الكروموزوم ها هو بان انديفيدواليزي مزيان، كلشي الماده الوراثيه لداخل ديالو حافظ عليها مزيان بدوك الروابط وداك التجميع وبالمسائل هذيك. وهو دابا في لا فاز ميتافاز، يعني محطوط فوق ديك البلاكه اللي كتكون الوسط لا بلاك ايكواتوريال ديال الخليه، نصو كاين الفوق. يعني هاد لا كروماتيد هادي غادي تكون مثلا الفوق مستعده باش تهاجر للقطب الشمالي، وهذه غادي تكون الثانيه اللي غادي تكون من الجهه السفليه غتكون مستعده باش تمشي للقطب الجنوبي ديال الخليه. يعني دو فاصون اسكو ملي كنجيو من بعد الميتافاز كاينه لانافاز، شنو كيوقع؟ كتوقع جوست اون كوبور هنايا، وكتهاجر هذه في الخليه بنت وكتهاجر هذه كلها الخليه البنت الثانيه. ديك الساعه شنو كيتم؟ دونك الخليه قسمت لا كونتيتي ديالتها اللي كانت عندها كو ديال الصبغين في الاول واللي هي حولتها لدو كو، قسمتها بالتساوي على بنياتها بجوجات، كل وحده فيهم دات اون كونتيتي كو. هذه سي اون كونتيتي كو وهذه لا دوزيام كونتيتي كو.